ها، وفضحنا. بعد ده كله فضحنا، هم؟ نقول له اهطل ابن اهطل، لف لك دمول وجاب اشتنا، هم؟ الله لا جاب عقابك يا اخي، الله لا جاب عقابك، الله لا جاب عقابك يا اخي. ضدين حصنوا والشغل يكون شغل نظيف، وانا وصيت لقادتكم. لا، متحصنه دي، متحصنين. والله ابشرك، والله عندهم حجاب حق مويه، عندهم حجاب حق عكاز، عندهم حجاب حق هواء، عندهم حجاب حق سلاح، عندهم حجاب حق دوشكا، عندهم حجاب حق راجمه، عندهم حجاب حق ما شاء الله، جميع الحجابات عندهم. احنا من التحصين متحصنين، ابشرك متحصنين رسمي، ابشرك هاي متحصنين. والله ما شاء الله تبارك الله، الواحد وقت نجغمه بينفيك منه سلبه سلبه حقت حجابات، سلبه سلبه، قسما بالله العظيم تلقى مربط بها كدي لك تحت، ما تعرف ذاته ده كان جوا متحنط ولا كان متحصن. ده من التحصين دي، ابشرك انت وراك انت بتوريهم بالتحصين هذا الناس زين. الحجاب الواحد والله بقرتين، الشغل ده ذاته شغل متكلف. حجاب ما شاء الله، حجاب كده تخته قول الدل، الطلقة تخفص الطلقة وتخفز مصانه وتمرق بغادي لظهره. ده زي الحجاب اللي جابوه لي خالي، قال ده له حجاب حق سلاح. ها مشينا الشغل ده في مدرمان، قال تجيبوا معاكم ديك وتجوا، جبنا الديك وجينا عنده بندقية الشيخ، قلنا له هزول، قال الحاصل، قال اربطوا، قال ده فيه 3 مليون زمان القروش كانت عزيزه، قال امشي اربط الحجاب في الديك داك، مشى ربط الحجاب في الديك. والله يا جماعة لحد اللحظة اللي بتكلم معاكم فيها دي الصوف ما لقيناه. للحظة اللي معاكم دي الصوف ما لقينا. كفره انتوا تماين كفره، ها كفره جد. والله يا جماعة كمية الحجبات الوجدها في الخرطوم، لا اله الا الله محمد رسول الله، حاجة ما طبيعية، شغل عجيب. انتوا خسارة الكتابة والجليد، ولا بجلدون جليد ما شاء الله، شغل مكنه بس مكنه. انا وصيتهم وصايا، شدوا حيلكم ان شاء الله منصورين باذن الله، والناس ترمي قدام والناس معناتها ما تنزل، ما تسمع كلام المرجفين، مرجفين دي طوابير، في طوابير، في مرتزقة. ما تمشوا لايفات الناس دي، ما تمشوا live محمد سليمان ده، بتقعدوا فيه بيجيكم مصران اعور، ما تمشوا، ما انتوا ما بتفهموا، ما تمشوا لايفات المرجفين، ما تمشوا لايفات محمد سليمان وابو رهف وسعدون، ما تمشوا لايفات البلابسه ديل، هذول بيحطموا معنوياتكم، بيجيبوا لكم فت، بيجيبوا لكم هناي، ما تمشوا لهم، ما تسمعوا كلامهم هاي. انا داير تشحنوا الطاقة. ايوه، ولو جيتوا جنبي انا عندي طاقة زي الطاقة، انتوا الكهرباء قاطعه في السودان، لكن تعالوا عندي بديكم مشترك، بخلي طاقتكم واقفة لمبة. انا عندي طاقة 5 نجوم. ايوه، شغل 5 فاخر من الاخر. في مدفوعين الثمن، في كلام كثير جدا، ديل ما تشتغلوا بهم، والحمد لله الان الحماس عالي جدا في الشباب. وبعدين زي ما قلنا حماس، عاد ابشرك، عاد لا انا بوريك حماس، انا بوريك الناس عندك كيف الحماس. الحماس اكلوا اندومي مدته منتهية. وبوريك الليلة حماس الناس زين من الحماس، قال لك لا في ذخيرة، لا في مرتبات، لا في عربات، والغادات ديل اخه كخه، حماس ثقيل صراحة. حماس هسه انا بوريك حماس فاخر من الاخر، انا بوريك حماس زي الحماس. داير تسمع حماس؟ ابشر، هاك والله ما اسمعك الا انا. انت ما ده اوريك انا النازل حماس كيف حماس، اوريك انا النازل حماس فوق يا زول. انت احمدتي، انت احمدتي يا زول، ما بتتكلم عن الحماس والشغل. اوريك انا هسه حماس. لا حق الواحد يشغل لك حماد عبد الله حماد، اقسم بالله، لكن بس في اخوات موجودات هنا. حماس انا بوريكم، بس انا بوريك حماس، حماس عجيب.